سلام خوتي اخوتتي، انا وليد الحبيب. رجعت لكم بواحد لا فيديو جديده. هاد لا فيديو تاني واحد اللعبه جديده، وكما قلنا لكم ديما اللعب متنوعه، وسمحوا لي على هاد التعطيل اللي درت لكم. واليوم كما كتشوفوا فيفا 2020. يلا انا اسمو هاد الاخوان، ما كنتش بديت معاكم كل شيء، ولكن راه كنت ديجا بديت كنلعب فيها ودرت، ودابا جيت لكم باش نوريكم التشكيله تاعتي وكل شيء. اولا انا عندي 90 في الطاقه. هادو هما اللاعبين كنتو كتشوفوا في البداء. البي ماريال ادي طادي تشد اللاعبين. هادشي اللي تمكنت نجيب هادشي اللي كاين. واليوم جيت لكم باش نلعب دي ماتشات اونلاين. كما كتشوفوا انا في برو 3 ياك. انا في البرو 3، البرو 3، ونقدروا يعني دابا غنمشيو نعاودو ندخلو شي اونلاين، شي فاس ضد شي واحد اونلاين عاوتاني. غنشوفو ضد شكون غنطيحو. انا باش معلومه فقط اخوان، انا سميت فرقتي دي بولو، طايحين ضد امريكو. تشكيله في النيفو. اوكي، نشوف شنو غنديرو ضد هذا دابا. كما كتشوفوا انا عنده هجمه، داير واحد الهجمه كاف كولاروف كوفازيتش تبنس. يا ستيل امبوطي لا باس هنا. بوم نجيكم ندير لعبة هنايا داخل هافرد ندو فانتايك مرير. جول. وانا اول بيت بالنسبه لينا. اسبقيه في الدقيقه 19. يلا نكملوا. يصدق داخل عندنا شي دخلاتو. سير دياغو مينديز، سير ما تفكرش، سير دياغو دابوز. كاين لا ميروندا حتى ما قديتش. دياغو مينديز راميليولي دابا سير دياغو مينديز. الدفاع عنده واعر. واو الدفاع عنده واعر. انا الاخوة عندي دفاع واعر، عندي ابودو 90 ولا بورت، وعندي واحد ساكايا ونجمع صحابي فوت بالله. لابورت يلا لابورت ندور فيه زيد سير داخل. بوم مشيت. واش درتي؟ مكانش ندير كونترول. درت هاديكم من داكشي كونترول. كنت دينا الشوط الاول واحد الاسبقيه كبيره. بوم اش كيدير حطو ديما في الدفاع هنايا كيطيح دياغو مينديز. ديما دياغو مينديز نص بحال تألقنا في الشوط الاول 1-0. البيت تاع موريال. نشوفو دابا الشوط الثاني يبدا. سينما قلب الاتجاه. الطاديت عنده ميروندو، عنده فيه الفيزيك. طلع مشيت مريال وكان معاه فان دايك. داكشي علاش كورنير خاص. فين هو هذا ولا بورتير. دوريس اش درت؟ بقيت كنورك على تاع الصوره حتى مشات دارت ليا التكنيك وداكشي. طاديتش وزرويس طلع ارجع.
سينقلب لي هنايا لابورت ينصدق هاد اللعبة ما تيقول من دي من هنايا الوسط يدكتون كيف سير فيزي طلع طاجيش طيش ما تطيش اشترى نارية لدي مهاجم عندهم حتى مع وينكس خلاص هنا شوية صعب لا ما تكونش هربة طلع اي فيتاس امبود فيتاس امبود ده شوف اصلا هافرز غير هاري شكون يدير لي كاين لا فان دايك الاول تعقرت انا وفان دايك طحنا شوط الماتش الاول توفقنا فيه الخوت اول ماتش توفقنا فيه 1-0 يعطيوني شحال 12400 1000 بيس. بعدنا اول ماتش تلقنا فيه يعني خاصنا نربحو 3 الماتشات في هاد الفصفة باش ناخدو هاد الجوائز 16000 بيس. الاخوان البرانسيب تاع اللعبه هي تبقى تلعب دي ماتش وتربح واحد لي بيس وتبقى تمشي تدخل ما كتوصل ليفل 4 كتشري لاعبين بداك الكوينز اللي كتقدر تخليك تطور. كدير باغ اكزومبل بغيتي شي لاعب بهاد الطاقه نديرو بحال هكا ممكن لك اللاعبين هكا وكتقدر تشري اللاعبين. هذا هو البرانسيب اللعبه لاي واحد ما كيعرفش اللعبه واول مره كيشوف اللعبه. دخلوا عاوتاني لعبوا شي ماتش اخر اونلاين تجي تبلوكا خوش ما يرجع نرجع لك الخوت. انا دابا رجعت لكم خرجت من اللعبه عاود دخلت وكنجي كنلقى هنايا عندي résultat division rival place 547 récupéré. اوكي عطونا هذاك الشيء وقيلا غادي تعاود une nouvelle saison je crois. عاوتاني هادشي كيتبلوكا ها هما يا 13000 بيس مع 5000 مع 5 تاع 1000 انترينمون. نشوفو دابا كما كنبي نشوف هادشي كنبي نجي نشوف لقيت من دخلت عاوتاني اللعبه عطاوني هادشي كاين ويلسون على ويلسون وهاد 300 كاين هنا خاصك بحال تسبيني ولا كيفاش. FPS فوالا FPS عاوتاني نديرو هنايا 1000 FPS اخر يعني جي اوكين بوسيبيليتي يعني صافي هادشي تقريبا اللي كيتعطى. ودابا نمشيو ندخل شي ماتش اخر الفوت اخوانا عشان هادشي كيتبلوكا من هو يدخل لنا دابا اي فوالا. نمشيو دابا ندخلو نقلبو على شي غوشيش دادفيرسير. ليكيب تاعتي ليكيب تاع لادفيرسير نشوف اوكي في النيفو لو نيفو بروبليم عندو ليفاندوفسكي
احنا عملنا دا بروبليم، علاش ما نربحوش؟ سير ستايل فيت فيت فيت. لا لا فوالا مشات مع دوغلاس سايك، ندو فيزيك سايك. لا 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 شنو كسكا ودسنا صافي درت واحد لا بيتيت شوز سايك. سي هاد السايك هذا عنده فيزيك يعني هو اللي كينفعنا. وما جانيش بونيتي. غيا ولا وينكس حتى مع هافرتس يطلع شي بيت هذا تيتش بيت ولكن اورجو دوماج. هادشي اللي خفت منه، قلت لكم ان كاين لابورت كاين لابورت. هبرت حتى هي اورجو كنت غنوصل ليه وما كانش كتكون شي بيت واعر. ما كان طالع حتى هو معايا سني طالع معايا مريال، كان واحد البيت تري بيت. لا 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 ولا وينكس صاحبي شدني جا ليفاندوسكي طلع. فوالا دياغو مينديز بيت. على بيت ولكن بوفون عنده دوماج. علاش ما كاينش الناس باش كوفازيتش ما عندوش الراس. نقبلو تاخدو تات واعر خيرهم. او ماي جاد هامبولو premier temps fini 0-0 تعادل سيلفي. فوت عنده اي لا يس كروس ضيعها. ما تقوليش شي بينالتي. لا ماشي بينالتي. فوالا لا فما غادي نديرو شي انطلاقه واعره. غتلعب باس هنايا انطلاقه واعره خصنا نجيبها كره اولا. لا دوغلاس كاين كتاكل تحت ديفونسيف خايب. فوالا انا خصنا نهرب. وينكس هرب. ماي جاد غينطلق لا نو حارس بوفون. هما اللي فوت اللي كنخاف منهم. لا بودو شويه لا فوالا يس. لا ما شفتش بوسكيتس ليفاندوفسكي. لا كيفاش درتي لابورت؟ لا اي وي سي لا ديفونس. وعدو الدفاع خاصنا نديرو لهم داكشي تاع هادشي. خاصنا نديرو لهم الزربه. بوفون ناري بوفون عاوتاني شد كورة. كنا نتعادلو فهاد لي ديغني مينوت. فوالا
تلعب محمد. لا عاوتاني دا هادي سيرجيو بوسكيتس. يلا لي بارتي صافي. كاع خدينا كورة ومشينا نفارقها ما كانش غيديرها. دوماج خسرنا الماتش الثاني. بروميير ماتش ديناه، الدوزيام ماتش والو. فوالا ما ندير والو في الاخر. لا غاني غندخل ماتش اخر ورجع لكم. ولا دابا حنا غندخلوا شي ماتش اخر كما كتشوفوا. خو دابا غندخلوا ماتش. التشكيله تاعتنا مزيانه صافي، كاين حتى حاجه متبدله. عندهم مبابي وكروس. نديرو فيغ اتونسيون، خاص يكون ديفونسيف داكشي. كل ما نبداو الماتش ندير داكشي تاع ديفونسيف ولا بخا لا ديفونسيف ما لعبش اكيليبري. لا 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 عندنا كورة ولا عندهم متقاسني. سير مقياس سير بدا لينا بقول بوم. اي فوالا لو بروميير بوت. نطلع تقريبا بالجيل نخرج خاصنا تقريبا هكا. لا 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 الانطلاقات هادو تاع كروس هادو ما كيعجبونيش. تاع كروس قويله ضدي في الماتش ودابا ضدي في الماتش. كروس كي انطلق ديالو ما قويله ماركا عليا بيت. دابا عشان بيت وبنفس الطريقه تماركا عليا البيت. ما كاينش لابورتا كاس كيبعد ماشي كاس كيقرب. فوالا صايب فوالا كوفابيتش غادي نتبغضاو هاكا. طلع موريال بوم دياغو مانديز. فوالا دياغو مانديز. نشوفو لا ريبيتيسيون. بوم ضرب سمكة. ولا وين ندورك عرفت كورة اللي في الكورة هو اللي هرب. غتكوب هذا من مبابي. وي جاي لا مبابي ما يديرش. لا ماني فوالا مشي يا ساكا ولا ما عرفتش جو سبا كان نون تري بيان. هو جابوني نون جابوني داكشي علاش. سي خذها هاغوسا غلوفر هاجو. Premier mi-temps, la victoire. Premier mi-temps. Muriel. Yes, Muriel. Comme ça. Bon. تبغى في المدافع ديالو سيرو. لا لفوت ما معاياش. طاديتش لا التيت ما عندش. طاديتش ما عندوش تيغ دو تيت واعره. فوالا هافرز. فوالا هافرز
هافرتز، برافو هافرتز. فوالا مغيال، يا سير مغيال، مغيال فين ما كنتي كورة، سير سير بوم. اي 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 حارس ان بودو. هافرتز سير لا فيتاس هافرتز، هافرتز اي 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 غارديان. باس اخرى، اي كيما قلت لكم عندنا انتخابات لي ماتش وخاص بثلاثه نجيبو فيهم. دابا الاول اون غانيي، ولو دوزيام اون بيردو، ولو تروازيام هذا اللي كنلعب دابا. ايفيدامون كاين ادفونتاج كبير، كاين واحد اون غروند واحد لا غروند شونس كانت في هذا الماتش 4-1. يعني راه مش ما كانتش ساهله. عرفتي شناهي تربح 4-1 يعني ماشي ساهل. فوالا شي 5 عاود اخرى. مشى هافرتز صاحبي وصلات نكون. فوالا سير كولاروف، كولاروف فوالا كولاروف، كولاروف. لا لا كنت كندير التكنيك. فوالا وين حطه هنايا مغيال. اي فوالا التروازيام ماتش غلبناه، بقات 4 سكوند. يعني راه امبوسيبل في 4 سكوند يماركي 4 بوت. صافي تقريبا المباراة تكملات. في بيت اخر لافان دي ماتش 0. فوالا لابورت انطلق يا 0. فوالا اي 4-1. هلا اون في 3 ماتش، كان عندنا 3 ماتشات. الاول ربحناه 1-0، الثاني خسرنا فيه 2-0، الثالث كنعطيو دابا كما كتشوفوا 4-1. وكما شفتوا الاخوان هذا هو الفيديو هذا هو الفيديو تاع اليوم يعني. وهادشي اللي كانت في هذا الفيديو. ونتمنى تكون عجبتكم لا فيديو. ما تنساوش تحطوا لايك ولابوني الا ما كنتوش مازال ما حطيتوهاش، وتفعلوا زر الجرس باش يكون كل جديد. وكما كتشوفوا دابا نحاول الاخوان المرات المقبله مابقاش نحط لكم شي تعطيلات، وهادشي اللي كاين. و بيس اي اوغفوار، بسلامه الخوت، حتى الفيديو الجاي.